واخيرا بعد التوقف الدولي ترجع متعة المباريات واثارة المباريات. راح احكي لكم عن مباراة اليوم وقمة المباريات وطريقة مشاهدة المباراة. كمل الفيديو الأخير وانت راح تعرف بالتفاصيل. نجي لكم من أول مباراة، وهاي أقوى مباراة اليوم، كلاسيكو الدوري الألماني. عندك اليوم بروسيا دورتموند ضد الباير الساعة ب8:30 بتوقيت مكة المكرمة. وأيضا أقوى مباراة بالدوري الإيطالي، لاتسيو ويوفانتس الساعة ب8 ضبط. وأيضا قمة الدوري الإنجليزي، تشيلسي وتوتنهام الساعة ب6 ضبط بتوقيت مكة المكرمة. وأيضا عندك متعة الدوري السعودي، النصر والطائي والشباب والهلال السعودي الساعة ب10 ضبط. هذا المباراة الاثنين ب10 ضبط. وهاي بالنسبة أحلى مباراة الجماعة البرسا وعشاق الكتلان، طبعا مباراة برشلونة ولاس بالماس الساعة ب11 بتوقيت مكة المكرمة. واخر مباراة، مباراة مانشستر يونايتد الساعة ب 11 ضبط. طبعا شباب، هاي كل المباريات راح نعطيك طريقه تشاهد هاي المباراة بطريقة مجانية وعلى كل الاجهزة شغالة، وتحتاج لها نت بسيط والله العظيم. اخوان، كل اللي عليك هذا حسابي، تطب على حساب البيت تيك توك، جماعة الانستغرام وجماعه الفيسبوك وجماعه التيك توك، مخلي لكم الرابط بال bio، تطبون على الرابط وتحملون الرابط وتشاهدون كل هاي المباراة. في امان الله.